صباح النور عليكم. vlog جديد، نهار جديد معايا. اليوم كنتواجد باليابان و غندير لكم هذا ال vlog، غنهضر لكم على كلمة جديدة بالكوريه اللي هي 정. ما هي 정؟ نعلمكم كلمة جديدة بالكوريه وشنو كتعني، وغادي نحاولوا اننا نربطوا هاد الكلمة 정 بالاشياء اللي غتشوفوها معايا دابا في الخارج، ومنها غتكون جولة في الشارع، منها غتكون غادي نهضروا على الكلمة 정 الكورية. 정 كتعني هي الحب والمشاعر المترابطه اللي كاينه، اللي كتكون ما بين الانسان والانسان، او ما بين الانسان والحيوان، او لا حيوان وحيوان، او لا ما بين الانسان والطبيعة. كاين اللي كيحماق يمشي يشوف الطبيعة، كاين اللي كيحماق القطط، كاين اللي كيحماق على الكلاب. المهم هادشي كامل غادي نشوفوه في هاد ال vlog، ومنها غندير لكم جولة حتى هنايا صافي. فهنا غادي نعطيكم جملة باللغة الكورية غادي تكون فيها 정 باش تعرفوا كيفاش تستعملوها ان شاء الله. 이미 정들었어 كتعني لقد احببته بالفعل او لقد تعلقت به. من بين الحوايج اللي كيعجبوني بزاف واللي كتكون ما بيناتهم الترابط ما بيني وما بين هادشي اللي غنوريكم كيفاش. بلاتي انا غنقلب على داكشي دابا. ما بين الحوايج اللي كيعجبوني هما هيلو كيتي. فانا من بين المحبين ديال هيلو كيتي. فكتكون واحد حاجة اللي كتربطني ما بين هيلو كيتي، يعني سينامون. فهمتوا معايا دابا الكلمة. عاوتاني هاد les plantes بحال هكذا، هذه بالنسبة للناس اللي كيعجبهم les plantes، فغادي تكون واحد الرابط بينك وبين ديك la plante، اولا بين ديك الحديقة، اولا بين الخضرة، ماشي الخضرة ولكن بين هذا شنو ندير، هذا مظل زوين، مظلة صغيرة ما بين الحوايج الخضراء، يعني الحوايج الخضراء هذا les plantes، الشجيرات، الوريدات، هاد ديال بصح. شفتوا مبغيتش نقيسهم، ديال بصح. OK دابا غادي نديكم بلايصه اللي فيهم داكشي kawaii، داكشي cute، 귀여워. مخدات، زربيه، تاتا. اوه شوفوا شحال cute هذه. فين بغيتي ديريها هكذا، تحطي فيها الالعاب، ولا تحطي فيها كتوبة، ولا تحطي فيها الروينه، داكشي الروينه. كاين ديال ميكي ماوس، ديال ويني ذا بو، ديال عيد ميلاد، بحال هادشي. Happy birthday. ثاني كاين اشياء اللي كتربطني بهادشي كيف قلت لكم، الرسوم، المانجا، فكيكون واحد الرابط اولا بين الطفل وماما. داكشي ديال باربي، اشنو كنت كنحماق عليهم باش كنت صغيرة، وباقا لحد الان كنحماق على هادشي ديال المونيكات وباربي. الديناصورات لا ما عنديش مع الديناصورات، عندي مع هادشي ديال الاميرات les princesses على كذا. او بيكاتشو كيعجبني بيكاتشو، بوكيمون. لينا والالعاب عشق لا ينتهي. انا والايس كريم عشق لا ينتهي. شوفوا هاد الايس كريم فيه اللوز. 됐다.